السلام عليكم، صباح الخير عليكم. toujours مع supérette السلام. بسم الله ما شاء الله ما شاء الله، اللهم بارك وزد. اليوم دخلت سلعة ما شاء الله، والسعر toujours تحطيم الاسعار. عندنا الزيت راه كاين تاع العافيه، ودوك شوية يدخل تاع الاليو تاع ليطره وزوج ليطرات وخمس ليطرات 65,000 برك. عندنا ثاني جدتي فيها 10 حبات، وباينه جدتي بلا ما نشكروها، راهي معروفة في السوق، دارت 8000 فرنك برك. التشيشه تاع سيدي مجبر وتاع مولا راهي دخلت، وانما ال quantité ما كانش بزاف، سما اللي يجي ما يلقاش، الله غالب ما عندناش بزاف فيها. الهلاو 400 غرام دارت 14500 برك. الازدهار رانا درنا له سعر خاص 800 غرام 28500 برك. تفضل عمي. ال flan اللي ما شراش درك ما عندنا ما نديرو، عندنا ال 800 غرام ياك عمي ناصر. ها ال vanille الشيكولا تاع نوار 29500 برك، 29500. ال crème chantilly تاع الاميرة 2 كيلو، la date حتى 2025. سما اللي يدي يخبي يدي على روحه خير ما تزيد. دارت 127,000 برك. ماشي واحد. ال crème chantilly نايس. عندنا noisette، الحليب والكراميل، 3 ب 16000، لا 3 ب 20000 لا والو، 3 ب 16000. العيلة 9500 ديول. زيد ال crème chantilly هذه حتى la date toujours بعيدة 2025، 115000 برك. ال quantité ما كانش بزاف فيها هذه، الله غالب. لا الوسمو jus concentré شحال فيه؟ 3 يطرات وتزيدوا له 9 يطرات. عندنا ال banane و cocktail و orange 41000 برك. هذا فيه 3 يطرات وتزيدوا له 9 يطرات. زيد la belle، la belle 500 غرام 18500. جبنا لكم الديمه تاع 250 غرام 10500. voilà الايفين 500 غرام. les margarines التشيشه كاينه، المارغرين كاينه، يسمى المقروط والمبرجه كاين. دارت 17500 خلاص c'est bon. زيد الدادا 500 غرام عندنا بالحليب والكحله والبيضة 30000 برك. تاع الكيلو تاعها toujours الكحله والبيضة وبالحليب 58500، سعر ما شاء الله. العين بقرة الله يبارك ما شاء الله ما شاء الله 135000 برك. هذا مكان. زيد الكيوي راه دخل، الاناناس متوفر 220000، 165000، 265 265. نعم. لا شامبينيو طارت الورق وين راه؟ دار 25000 برك تاع البونو هذا ما شاء الله. العين بقرة رطل 65000 برك. الشيكوري رانا جبنا الكبيرة تاعها دارت 62000. هذه شحال فيها؟ 180 غرام 45000 برك. voilà. لا شحال نديروا الخبز هذا؟ شحال الخبز الرخيص؟ ال pain de mie هذا وين دخل تاع الفجر ما شاء الله 10000 فرنك على جناح 10000 برك. الفجر اكل 10000. زيد. هذوك c'est bon خلاص واش دخل اليوم. هذا مكان، ومرحبا بكم عند supérette السلام بن شيخ. سيليكتو تاع زوج يطرات راهي فيها affaire، دوك شوية نطلقوها. شنو؟ مرحبا بكم عند supérette السلام بن شيخ.